السلام عليكم البنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ الصحة لاباس. المهم جيتكم في هذا الفيديو القصير هذا بواحد الحشوه ديال التمر، الطريقة ديالها. المهم هنايا كنعملوا 50 غرام ديال البودره ديال ال pistache. Pistache عندنا مسخن شوية ومطحون مهرمش مع العقدة ديال اللوز. اللوز الطريقة ديالو معروفة، يعني هي اللوز مسلوق مطحون مع السكر 50. المهم انا عندنا 100 غرام ديال اللوز مسلوق مع 50 غرام ديال السكر مطحون ومعاود ومعاود حتى كيرجع كيلصق معلك. هذه الحشوه الاولى. كنبقى ندخل فيها ديك ال pistache مع حتى كتدخل في بعضيتها مزيان. عاد غنزيد لها العقدة ديال ال pistache مغروفه صغيرة. وغنزيد شوية تقريبا جوج هادو مغارف صغارين. عاد غنضيف نصف الملعقه ديال الملون ديال ال pistache. هيا غير شوية في راس الملعقه. هذه هي الحشوه الاولى، ولكن الفيديو اللي ما جاي غيكون بعده حشوات ان شاء الله، ماشي وحده ماشي جوج. كنتمنى هذا الفيديو القصير يعجبكم. والله الا جا غير قصير. حتى فيديو ان شاء الله اخر. المهم ما تنساوش شي like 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 like، واللي ماشي مشترك في القناة يشترك. وشكرا لكم بزاف بعدا بهادشي عن طيب خاطر، ماشي بزز منكم. يلا بسلامه، الى فيديو مقبل.